ام مهند، يا حبيبتي يلا تقبريني، عم بستناكي. 100 اهلا وسهلا. لا لا والله قاعدة وراي شيء. يلا عم بستناكي يا عمري لحد دورة الهبل ما توصل، يلا تأخري. يلا سلام حبيبتي، بدي سلامة قلبك، عم بستناكي. احمد، ماما خالته ام مهند جاي لعنا تسألك كيفك، بتقول الحمد لله وبس، ما بتحكي كلام هيك هيك شروي غروي منشان ما شق تمك قدامها، ماشي حبيبي؟ خلص حاضر، ما بحكي اي كلمة، شو ما سألتني بضل ساكت. كيفك يا عم احمد؟ شو اخبارك؟ ليش ما عم تيجي لعندي؟ يا ريت اهلا وسهلا، والله الحمد لله مشتاقت لك، انت كيفك؟ طمنيني عنك. والله الحمد لله حبيبتي، بنشكر الله. كيفك حبيبي احمد؟ شو اخبارك؟ ما بدي سلم عليكي. لك ليش ما بدك تسلم علي؟ شو عملت لك؟ ماما قالت لي اني ما اسلم عليكي ولا احكي شيء قدامك. يي يا عيب الشوم، انا علمتك ما تسلم على خالته؟ الا الحمد لله ماما، الا الحمد لله. هالولاد شو بيتخيلوا قصص من راسهم ولا عليهم، يا قلبي عليه بيكون ملان. هلا بتصل لك بابني مهند بيجي بيلعب معك، تتسلى انت وياه. لا ما بدي العب مع مهند لانه مأمل، وامي قالت لي لا بقى تقرب عليه مشان ما يعديني ويصير مأمل مثله. والله نشأت تمك، لك لا تصدق الحكي اولاد هدول، لك ام مهند الله وكيلك اولاد. انا ابني مأمل؟ يا ام ريحه طالعه، يا مأنشحه، يا شاضومه، يا شرنه، حارة كلها بسيرتك، بعتي ابنك على المدرسة مصمصن، يبعت لك حمك، حق علي اصلا اجيت لعندك، بعدي هيك، بعدي. لك طولي بالك يا ام مهند، والله ما بتروحي لك، هذا ابني عم يحكي كلام ما بيعرف شو عم يحكي، هذا ولد صغير يا ام، بدك تصدقي لي اياه هلا؟ بحياة اختك يا ام مهند، يا الله يجبر بخاطرك، ايه عم تدفشيني يا ام مهند؟ قلت لك حمى، انا ما قلت لك تسكر تمك قدامها، انا قلت لك ابن مهند مأمل، انا قلت لك ابن مهند مأمل، يا الله لا يوفقك.